انا هون قاعد عند شاليهات نصف القمر، اسمه هيك اسمه. هلا بصوركم المدخل تبعها بالرجعه بالعوده، نصف القمر اسمه، شاليهات نصف القمر. بسم الله. هون عم يجهزوا مطبات مشان تخفيف من السرعه. هي الطرقات في الحقيقه فيها جوار كتير، ما بعرف شو. وهون معظمهم بيشتغلوا بالتنور، فطاير التنور طيبه والله، العجينه طيبه عندهم، فطاير طيبه، اسعارها يعني عادي مثل الشام، مشكله 10000 5000 10000 حسب. والله جو كتير حلو، يعني انا يعني جو شعبي، للي ما بتفرق معه انه يعني الاجواء انه ما تكون كتير يعني مرتبه على الاخير، مثل ما بنقول احنا انه اجواء شعبيه. يعني هلا الشاليه اخذ انا اجارة 700,000، حط لكم الصور تبعها وفيديو عنها. اجارة 700,000 يعني $50 باليوم تقريبا، $55 $54. ف بس ما في طاقة، يعني وقت تطفي الكهرباء على الليدات، مكيف فيها بس مو على الطاقة، عادي. بس ولكن أنا برأيي بهالمنطقة ما بتحتاج مكيف أبدا، يعني حتى مراوح، في مراوح سقف ما عم نشعلها أبدا، براد عم يبرد شغال، يعني رغم إنه بتيجي تقريبا الكهرباء كل 4 5 ساعات، بتيجي ساعة أو ساعتين بس، ولكن عم يبرد، يعني عم تاخذ مي باردة، عم يحفظ لك الأكل. فما بتحتاج الرفاهية كاملة اللي هو انه طاقة وبراد شغال 24 ساعة ومكيف شغال 24 ساعة، وهالامور هي ما بتحتاجها. يعني مكيف، انا مروحة ما شعلتها ابدا، صار لي يومين ثلاثة، مع انه هلا في موجة شوب وبالشام يعني كثير عم بيقولوا امبارح درجة الحرارة تقريبا وصلت لل 40، ولكن الحقيقة سمعك علي شوي، ما احتجنا نشغل مكيف او مروحة ابدا. وانا مثل ما تكون اول زيارة الي لأم طيور حبيتها، يعني هي منطقة مثل ما تكون شعبية، يعني خير وصف لها هي منطقة شعبية. وأهلها أكابر، يعني الحقيقة التعامل معهم حلو، وفيها مطاعم وكافيهات على البحر. اليوم الخميس ب 23/7/2026، يوم آخر يوم. بكرة إن شاء الله ناوي أرجع على الشام بإذن الله، كون هيك بتت 3 ليالي. 3 ليالي أخذتهم تقريبا بمليونين ليرة، يعني تقريبا $150 $160 هيك، 150 تقريبا. يعني 150. انا سالت الفندق اللي كنت قاعد فيه، فندق رويال ان سويت، اذا بدك تاخذ سويت غرفه وصالون برويال ان بطرطوس بالليله $125. فتقريبا هون قعدت 3 ليالي. طبعا تفرق الخدمات والامور هي، ولكن الجو هون احلى، الجو الطبيعه احلى، البحر الشجر الخضار الجبل احلى بكتير. بسم الله. هذا بياع ما يسمعوا اخواني، هذا يعني حسب ما ذكروا لي هون اهل المنطقه من 5 6 سنين هو هيك نفس النغمه، عبي لك بدون، والله ما سالته قديش بدون مي بيعبي. مية نبعه تنشرب وبالشاي بتطلع رايقه تماما يعني.
هلا ام الطيور الحقيقه في كثير اخوان من المتابعين يعني نصحوني انه اطلع لام الطيور، الله يجزيهم الخير. هلا بالنسبه للوضع بشكل عام مثل ما قلت لكم هو منطقه شعبيه، ففي اشخاص يعني بتنسر بهالامور هي، بتروق. انا بحب الهدوء. هلا هون هاديه كثير، المسا هاديه، ما في هالمحلات وهالضوجه، مدينه العاب. يعني في مرق قطار مرتين ثلاثه، قطار هيك يعني بحب هيك يدور ام الطيور، بدورها بالقطار، معروف عنه هون بسوريا. ف وهدوء. هلا رحت، انا كنت من اللي بيروحوا على رأس البسيط كثير. رأس البسيط المسا ضوجه، كثير ضوجه، هي مدينه العاب اكثر من مدينه العاب، وعجب وازدحام يعني. فكمان إلها جوا وإلها معجب بها يعني. كمان انا بحب هذه الاجواء، بس مو بهالشكل يعني، بهالضوجه كثير. هون الهدوء حلو الحقيقه، المساء هدوء، بصوركم اياه ان شاء الله. البحر مميز جدا يعني، السباحه فيه كثير مميزه. واللي يميز هالمنطقه هي هاي الجبال. وسبحان الله يعني كمان بالنسبه للاسعار، يعني اسعار غاليه بشكل عام، غاليه نسبه للدخل مثل ما بقول دائما. ولكن يعني نسبه لغير مناطق مثل ما قلت لكم، يعني ايجار 3 ليالي او 4 ليالي هون بام الطيور بيعادل ليله واحده بفندق بطرطوس او اللاذقيه. شوفوا هي النور كمان. يعني الصراحه اليوم صورت لكم انا اليوم الصبح البحر في موج قوي اليوم. وكمان هيك فطرنا شويه فطور، يعني نحن 8 اشخاص تقريبا. فطرنا تنور، زعتر ومحمره وجبنه. بس هدول الاصناف اللي بيشتغلوهم بسيطين جدا. فتقريبا يعني الكلفه كانت بحدود 150 ألف. سوينا كاسه شاي ل8 اشخاص واكلنا الحمد لله من فضل الله، الله يديم نعمه علينا. مطعم السراحه هنا هون في عنده مسبحه وفول، هي اول واحد بلاقي عنده مسبحه وفول. شاليهات مطعم العشبي. هلا بإدارة بسام 0988242105. هدول شاليهات العجمي. أنا عم ننقل لكم الأرقام إخواني كمان مشان اللي بيحب. هي بداية تقريبا يعني بداية أم الطيور، أو يعني وسط أم الطيور. هلا كل ما شفت لكم ارما فيها شاليهات لافته، فيها رقم تليفون لكم اياها. وكمان عندنا هون مكان الشاليه مستاجرنا مثل ما قلت لكم اسمها نصف القمر. كمان بصوركم اياها، بنقل لكم رقم تليفون. نظيفه يعني، لا بأس فيها وسط فينا نقول. هلا هون عندنا مطعم وشاليهات ابو رفيق 099. هي إدارة أبو خالد. أبو خالد رقمه 0994974650. بسم الله، الله يكون بعون الناس في العالم يا رب. ممكن تلاقي شاليه هون يعني ب $25، 300,000، 400,000، ولكن بدها تكون يعني تعبانة وغميقة لجوا، يعني بعيدة عن الشارع حتى. نظام الشاليهات برأس البسيط أفضل الحقيقة. هلا هون عندنا سوبر ماركت وشاليهات نهاد أبو علي 0933028893. نهاد أبو علي، شاليهات نهاد أبو علي. بسم الله. هاي شاليهات أحمد عيد، تكييف وطاقة وإنترنت 24 ساعة. رقمه 0992097515. في أبنية جديدة على فكرة، بنايات يعني 4 5 طوابق و6 طوابق، بس ما في أسانسير. ده بيطلع على السادس، كل ما بده ينزل على البحر ويرجع بده يتعب الحقيقة. هلا شاليهات أبو أحمد باكير 093 48 48 428. كهرباء 24 ساعة، في طاقة يعني. هي بياع المي شفناه قبل شوي.
شوفوا المنظر ما احلى. اذا بدكم نصيحه من ابو عدنان تعوا على ام طيور، كثير حلوه كثير، خاصه اذا كنتوا مثل حكايتي بتحبوا الهدوء ما بتحبوا الضوجه والعجق، فكثير حلوه. هلا اليوم الخميس عم بيقولوا لي صور المساء في ازدحام اليوم وبكره، تحديدا بكره الصبح، الجمعه الصبح في رحل كثير بتكون على ام طيور فبيكون في ازدحام، فكمان ان شاء الله صوركم اياها. يعني هي حتكون ان شاء الله سلسله فيديوهات عن رحله الساحل. هلا هون شاليهات الغضبان 0999859206 شاليهات الغضبان. يعني عندهم هون كمان دليفري توصيل ضمن ام طيور، حلو. اتصالات خليوي فيه على الشبكتين، يعني شبكة زين اللي كانت سابقا MTN وشركة سيرياتيل، اتصالات قوية جدا، الصوت واضح 100%، ما في تقطيع ابدا، بس ولكن النت ضعيف جدا جدا جدا. بسم الله، شو بلشت تزدحم. هاي المناطق هيك اللي على الطريق مفروض كلها سور، يعني الواحد بالليل قد يعني بالغلط يا لطيف يوقع او هيك شيء. لاحظين كلها شاليهات على الصفين اخواني. ميز الجو هون، في هواء والمساء في هواء حلو ما عم بيخلي عبوق ابدا. جو البحر معروف انه جو رطوبه عاليه، ولكن بالهواء عم تخف هالرطوبه وهالاحساس بضيق النفس. وكمان في عنا بالنهار مثل ما بتشوفوا هيك، يعني هلا الساعه 10 صارت لسه الشمس في غيوم، كمان هي عم تساعد الناس هون انه تضل لفتره اطول بالبحر. هذا سوبر ماركت ضخم والله حلو ابو شيء. الله يجزيكم الخير اخواني اللي عم يدعموني خاصه برحلتي هي طلعتها وفيديوهات الرحله، الله يجزيكم عنا كل خير جميعا، الله يبارك فيكم، ييسر امركم، يفرج همكم يا رب، يقضي دينكم، يقضي حاجتكم، ويرحم موتاكم، يشفي مرضاكم، ويرزقكم رزق حلال طيب مبارك، يجعلني واياكم من سعداء الدنيا والاخره. اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ولا تجعلنا عن طاعتك من الغافلين. آمين آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تنور أبو سطيف. هاي شاليهات وكافتيريا رشيد، شماسي وطاولات على البحر للأجار. علي 0930-953-859. هي شاليهات جواد حلوة جنب الشاليات اللي أخذتها أنا، رقمه 09533578-306. سألته امبارح ما في، كله محجوز، ولكن الأجار نظيفة هي الحياة، ولكن الأجار $100. هون نصف القمر الرقم تبعها 0933-2953-63. اسمه ابو محمد نصف القمر، بس حسب ما فهمت منه انه ما بيحجز على التليفون، فيكم انتم تتصلوا. هي الشارع يا اخواني، شايفين هي البناء هذا اللي فيه انا الطابق الاول، يعني في الارضي واول وثاني وثالث. لا تنسوا اخواني اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الدعم باللايك، ولا تنسوا الاشتراك بقناه ابو عدنان وقناه يوميات فيديو نشر. بالختام اهم شغله اخواني، لا تنسوني من صالح دعاكم. انا اخوكم ابو عدنان بحييكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.